شباب، دازينا الايليا نطول له شعره، نسوي له هاي القصة. شنو رأيكم بقصتي؟ سويت له هذا الموديل. كنت تعطوني من 10؟ بعد اكو شوية تدريجات. فوق كان كنت مزين اياه شبه صفر، تسوي له رسمات براسه، فهسه غيرت الهياء الموديل، خدت الياه من فوق عم يطوله يحطه على جنب. يلزم هاي المشط، لازم هذا، لا بس المشط شلعه، لا منه شلعه. ايه تكسر له بس هذا الخط. اتحرك لي.